لا ميلتيبليسيتي اولا في هاد البويسونس اللي كيكون ايسي هنا. باغ اكزومبل كان 3 كتبدا 1 2 3 بحال داكشي اللي كنا كنديرو بيان سور في فراكسيوناسيونيل لا ميم مانيير. اوكي يعني غنبدا نلعب بسميتو بالبويسونس هنا. باغ اكزومبل هنا كان 2 اوسي سوا غتكون عاوتاني هنا بويسونس 1 بويسونس 1 بويسونس 1 بويسونس 2 بويسونس 2 بويسونس 1 بويسونس 3 بويسونس 2 اكسيتيرا. بيان يعني كتبقى تلعب بالبويسونس كدو من 1 2 كتبقى غادي طالع بيان. كتبقى تلعب في لي بولينوم سي. دونك يعني سوا غتكون سا او سا. دونك انا دائما كنبدا من الصغير ما عمرك تبدا من الكبير. علاش؟ بوركوا باسكو هادي راه ديفيز هادي يعني هادي اللي كانت ايكال زيرو ابليكينا على لوندومورفيزم ايكال زيرو. دونك راه الامبليك ديريكتومون سا ايكال زيرو باسكو راه هذا راه هو هذا دو فوا سي. يعني باغ اكزومبل فاش كنقول بي لو لامدا ايكال زيرو يعني كي كيكون واحد كي نونيل فوا بي ابليكي على لامدا توجور يبقى زيرو. وي ولا سي يعني هادشي اللي غادي نستعمل. دونك كنبداو من الصغير بويسونس بلي بتيت بويسونس يعني غنبدا من هادي نتاكد من هادي واش تكون مينيمال. ما كانتش هادي راه غتكون ديريكتومون الاخرى. دونك كيفاش نتاكد؟ تو سامبلومون غادي نحسب بيان سور غنرومبلاسي بيان سور اكس باغ ا. بغيت نرومبلاسيها باغ لوندومورفيزم اف ماشي مشكل. بغيت نرومبلاسيها باغ لا ماتريس ا بيان سور ريبريزونت اف دون لا باز كانونيك سي ماشي مشكل يعني بحال ولكن ما عندناش ديكسبرسيون ديال اف. دونك غنستعمل نستعمل ا. تو سامبلومون غادي نحسب ام انديس اف دو ا يعني درت دو ا ولا دو اف راه بحال تو سامبلومون. غير بيان سور في لي ماتريس كيكون بيان سور في عوض ما كندير الكومبوزيسيون هادي كرو كندير البرودوي كنرومبلاسي بالبرودوي. هادشي في بولينوم اولا باردون في لي ماتريس. اوكي يعني في الماتريس كندير البرودوي فوا اي بالنسبه بيان سور لي زابليكاسيون كندير رو الكومبوزيسيون بيان. دونك ايكال دونك غنرومبلاسي هنا باقي بيان سور باقي ما عرفتش واش هي هادي. دونك هنا يلاه غنتاكدو. دونك غادي نحسب ا بليس هنا شنو غندير 1 غندير اي 3 يعني كيف ما درنا ليدونتيتي دو 1 هنا غندير ليدونتيتي دونك ام ار 3 ولا هو وي دونك ام ار 3 فوا ا موان ليدونتيتي دونك ايكال دونك ا بليس ليدونتيتي سيتادير غنمشي للدياغونال وغنزيد ا يعني 1 بليس 1 هي 2 2 موان 2 لي زوطر كيف ما هما غيبقى 2 موان 2 موان 2 2 2 2 فوا هنا غادي نقص من دياغونال واحد يعني هنا 1 موان 1 دونك 0 1 موان 1 دونك 0 موان 3 موان 1 دونك موان 4 لي زوطر كيف ما هما. غنحسب البرودوي ديالي عادي. اوكي برودوي يعني ساهل سا فوا سا. دونك لاحظ معايا 2 فوا 0 2 فوا 2 4 موان 2 فوا 2 دونك موان 4 4 موان 4 دونك 0 ça fois ça, donc 4, moins 4, donc 0. Ça fois ça, aussi 0, oui, oui, parce que bien sûr ça 2, 2, donc moins avec moins donc plus, donc ici 0. Ça fois ça, donc aussi 0. Ça fois ça, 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 donc ici 2. Donc 4, 4 donc 0, ça fois ça, donc ici bien sûr moins 4, moins 4, moins 8, plus 8, donc 0. Alors, égal bien sûr 0 de M fois de R. Alors, on déduit quoi? Alors, polynôme minimal égal à x plus 1 fois x moins 1. بلا ما نحسب هذه صاي هذه راه باينه نحسب حتى كنبقاو زيرو ولكن ديما كتبدا من الصغير. اوكي بلي بتي صاي. alors فينالمون صح هادشي. Alors, polynôme minimal égale à ça. فهمتوا كيفاش يعني تحسبوا البرودوي عادي بيان سور كان لوندومورفيزم كتحسبوا اكسيتيرا. كان بيان سور لا ماتريس من احسن ماتريس حيت كيكون البرودوي ساهل وغابيد بالنسبه بارابور لوندومورفيزم. سي دونك سا ايكال سا بيان. دونك
بيان سور هنا نديرو موان ولا ماشي مشكل. قلت لكم المشكل عندنا في البولينوم كاركتيرستيك، هنا ما عندكش الحق تحيد له اتونسيون، مي ايسي ان بروبليم. بيان زيد شنو بقى لي سي دونك سي بولينوم مينيمال. دونك شنو بقى لي اون ديدويغ كو اف دياغونيزابل. السؤال اللي كيسول ساهله. اور ان indice f de x est quoi? C'est indique. Oui ou non? Parce que bien sûr, produit de deux polynômes de degré 1 et 1, bien sûr. Un et moins 1 sont des racines simples de m indice f de x, alors les dimensions c'est 5 diagonalisées. Alors f est diagonalisable. اكتبها تحت ماشي مشكل. ainsi f est diagonalisable. بيان نتمنى تكونوا فهمتوا معايا ليكزومبل، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. يعني اسهل ميثود هو الا باش تجبد بولينوم مينيمال. شنو غدير؟ غتجبد بولينوم كاركتيرستيك، من بعد بيان سور غتجبد على لا فورم، بيان سور برودوي دي بولينوم دو دوغري 1 بيان سور باش تكون ساندي اكسيتيرا. بيان سور اغلب الاحيان غتكون بيان سور ساندي اكسيتيرا، دونك ماشي مشكل. بيان كاين اوتر ميثود مي شويه ديفيسيل، نحاول نشوفوا لا قدرنا نديرو في لي زيكزارسيس. سينو هذا هو كاين بيان سور لي شابيتر اللي راجعين من بعد نعرفوا دي ميثود اخرين، مي دابا حنا الان فهموا هاد الميثود مزيان. تو سامبلومون غادي نكتب بيان سور لي توت لي بويسونس بيان سور ديال هاد البرودوي ديال دو بولينوم اللي كاينين في بيان سور بولينوم كاركتيرستيك، وكنبدا نحسب بيان سور البرودوي اولا كنغومبلاسي اكس باغ ا. واتونسيون باسكو تكون عندنا هنا واحد الكويفيسيون كنضربوه في ليدونتيتي بيان سور على حساب لوغتر اللي كنتمي ليه هذيك الماتريس. تو سامبلومون عندنا دوغ 3 دونك اي 3. اوكي بيان دونك كتحسب سي ايكال 0. بيان سي دونك هذيك هي البولينوم مينيمال. سينو كتزيد عاوتاني وكتحسب سي وكتبقى غادي. باغ اكزومبل بولينوم كاركتيرستيك خرجت لي باغ اكزومبل بحال هكا، هذا غير باش تفهمو صافي. باغ اكزومبل اكس موان لامدا بويسونس 2 باغ اكزومبل فوا اكس moins par exemple bêta par exemple puissance 3 par exemple fois bien sûr par exemple x moins gamma par exemple. donc شنو غدير bien sûr polynôme minimal dans son cas soit غتكون bien sûr غتبدا بالبويسونس، يعني غتكون ابارتي كوا bien sûr غتبدا بالبويسونس كتبدا par exemple هذا غتفيكسي في 1 وتبدا كتلعب في هادو، يعني هذا من غتبدا من 1 حتى ل 1، هنا غتبدا من 1 حتى ل 3 سي. عاوتاني فاش درتي هادي غتعطي عاوتاني لهذا 2 وغتبدا عاوتاني هادو كتباغيهم من 1 هذا من 1 ل 1 عاوتاني هذا من 1 ل 3 اكسيتيرا سي. دونك من بعد غتشوف بيان سور بلي بتيت، يعني اين فوا كتبدا كتلقى ايكال 0 سي كتحبس. هذاك راه هي البولينوم مينيمال. كنتمنى نكون توفقت باش فهمتوا هاد الشابيتر. بيان سور ماشي شي حاجه صعيبه، وبيان سور في لي زيكزارسيس غنحاولوا نفهموا اكثر واكثر. اي بون كوراج.